مرحبا اسلام. هنتعرف في الكورس ده على الانترفيس الخاصة ب 3D Max. قبل ما نبتدي ما تنساش تعمل لايك وتشارك المحتوى مع حبايبك. ومع اول مرة بفتح فيها 3D Max بتظهر معايا سكرين وهي ويلكم سكرين، بقفلها من علامة اكس هنا بالشكل ده كده. ولو حبيت الغي السكرين بضغط على هيلب ومنها هضغط على ويلكم سكرين وبلغي علامة الصح من المربع show this welcome screen at startup. بعد كده بقفلها تاني. أول نقطة عندي وهي الخاصة بالورك سبيس وهي مساحة العمل داخل 3D Max. ولما بضغط على القائمة الخاصة بمساحة العمل بلاقيها بتتكون من جزئين عندي. في الجزء الأول بيحتوي 3D Max على العديد من مساحات العمل اللي تم تكوينها مسبقا عشان استخدمها. فأول واحدة عندي ديفولت وهي الديفولت layout on startup وأنا بفتح 3D Max. بيكون شريط الأدوات عندي متواجد على أعلى الشاشة وكذلك سين اكسبلورر وهي متواجدة على يسار الشاشة. تاني واحدة وهي Alt Menu and Toolbar، ولما بختارها بالشكل ده بتتفعل بالشكل ده. بيكون شريط الأدوات الرئيسي متواجد على يسار الشاشة وكذلك سين اكسبلورر متواجد أسفل لوحة الأوامر على الشاشة على اليمين. وكمان بتستمر معايا نسخة تانية من سين اكسبلورر المتواجدة معايا من الديفولت، وعشان أقفل النسخة التانية دي هسحبها بالشكل ده، فبالتالي بتكون عايمة على الشاشة. بعد كده بضغط على اكس وبتكون اتقفلت بالشكل ده كده. التالتة وهي ديزاين ستاندرد، مجرد ما بضغط عليها بتتحول الورك سبيس لديزاين ستاندرد، ودي الورك سبيس الافضل للمستخدمين المبتدئين لان بتتميز بتواجد ادوات شائعة الاستخدام بشكل ايقونات موضحة بالشكل ده. بعد كده المين تول بار موديلر، ولما بضغط عليها بتتغير الورك سبيس ليها بالشكل ده، وبيكون شريط الادوات الرئيسي متواجد اعلى الشاشة وكذلك السين اكسبلورر متواجد على يسار الشاشة، لكن الجزء الخاص بالفيو بورت لاي اوت بيتم اخفائها. بعد كده الموديلر ميني، لما بضغط عليها بالشكل ده بتتحول الورك سبيس ليها، وفيها بيكون شريط الادوات الرئيسي متواجد اعلى الشاشة والسين اكسبلورر متواجد على يسار الشاشة، لكن العديد من الادوات بيتم اخفائها. بعد كده الجزء الثاني والموجود فيه مانج ورك سبيس، ولما بضغط عليها بيتفتح معايا مربع الحوار ده للمانج ورك سبيس. في الجزء اللي على الشمال هنا هنلاقي current work spaces، وهنا بيسرد لي مساحات العمل المتاحة حاليا، وبالضغط عليها بالشكل ده كده بقدر ابدل ما بين الورك سبيس. وعشان اقدر احذف اي ورك سبيس فيهم بضغط على علامة الاكس الموجودة قدامها بالشكل ده كده، وطبعا ده بخلاف الديفولت او النشطة عندي. اما في اليمين عندي ففي سيف از نيو ورك سبيس، وهنا بقدر انشئ مساحة عمل جديدة بتكون نسخة من مساحة العمل النشطة وبيتم اضافتها عندي في الكرنت ورك سبيس. فلو ضغطت على سيف از نيو ورك سبيس بيظهر معايا المربع الحواري ده، وبقدر اعمل هنا اسم مميز للورك سبيس اللي هعملها. بمجرد ما بضغط اوكي بتصبح مساحة العمل هي النشطة تلقائيا وبيتم حفظ اي تغيرات بعد كده عليها. اما سيف ديفولت ستيت وده بيخليني احفظ الورك سبيس دي على انها هي الافتراضية. اما ريستور تو ديفولت ستيت فدي بتعيد الحالة الافتراضية المحفوظة لكل ورك سبيس. اما في الجزء الخاص باكتيف ورك سبيس بروبرتيز فبيعرض هنا الاسم الخاص بالورك سبيس وبقدر اعمل عليه تعديل. اما في الجزء الخاص باللودز فعندي هنا لودز تول بارز، وهنا بقدر اعمل لودز لاي تخصيص مطبقه على اشرطه الادوات. اما منيوز اند كواد منيوز فده لعمل لودز لاي تخصيص مطبقه على محتويات القوائم. اما فيو بورت تاب بريست فالعمل لودز لاي اعدادات مسبقه للفيو بورت لاي اوت. اما الريبن فالعمل لودز لاي تخصيص مطبق على محتويات شريط ادوات. اما ران ماكس سكريبت فبستخدمها لتشغيل نص ماكس سكريبت. اونلود لو بحمل مساحه عمل. اما اونكست فدي بستخدمها لما بحب اخرج من مساحة عمل وافتح مساحة عمل مختلفة. بعد كده ريست تو ديفولت ستيت، وهنا بيرجعني للحالة الافتراضية المحفوظة لكل ورك سبيس هنا. وبكده انهينا الجزء الخاص بالورك سبيس. في النهاية ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتنزل تحت في الديسكريبشن تبص على المصادر وتشوف الفيديوز اللي فاتت وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك الجديد. شكرا.